السلام عليكم غاشينا، j'espère تكونوا لاباس. شوفوا la voix، على بالك la voix راحت، la voix مشات، ماشي la voix de la raison، la voix تاع الغناء. راكم عارفين المشتا وراكم عارفين. Heureusement ça va، راها بدات تولي بشوية بشوية. رانا حنا والزنجبيل، وراكم عارفين الزنجبيل بالويسكي. La voix تاع الآخر تاع المداحات. المداحات في l'Algérie عندنا، المداحات عندنا في l'Algérie في الصيف من يكونوا عراس في الصيف يكونوا مداحات، ومن يجي المشتا يتشومرو ويدوروها فقيرات، فقيرات في المشتا وفي الصيف مداحات. C'est le même groupe. ما نعرف، كنت نشوف في les réseaux sociaux كيما موالف. الخطرة راهم يهدرو بزاف على الكاميرون باه يروحو يلعبو. واحد قالهم الدراهم تاع الكوزينة نروح بيهم نتفرج بيهم الآخر ومنا. وحداخرين واحد يهدر في la voiture تاعه، قالهم normalement هاد الطيارات اللي راكم راسلينهم ديروهم لنا العمرة ومنا، علاش راكم راسلينهم الآخر. بغا يمشي، بغا يروح للعمرة، بغا يغسل عظامه، se laver les os كيما قالها كمال داود. ما خممش في الناس اللي راهم في الغربة 3 سنين ولا مازال ما ودوش l'Algérie. ما قالش الطيارات هادو ديروهم الناس اللي راهم جايين في الغربة. خمم في روحه، بغا يغسل عظامه. دراهم ما ياكلوهم له السواعدة السعوديين، من بعد يروحو يبرحو بيهم على الرقاصات. هيا من بعد تقولي مشيت للعمرة، هيا لا لا. قعدت نشوف، قعدو وراو واحد هادو les chaînes تاع ماشي التلفزيون، Algérie News، راهم في الانترنت هما يعاود الرناكة تاع المهم تاعهم. وراو واحد les jeunes في وهران، وراهم هادوك les photos تاع ال parc automobile تاع طحكوت، parc automobile تاع طحكوت. أيا هادوك مساكين les jeunes مخلوعين، وهادي يقول هاوديك يعطوني وحدة ومنو وكل منو. والله العظيم هادو c'est des voitures saisies. مانيش عارف انا علاش تروحو تسقسو الناس. Voiture saisie, un parc saisi ولا هادي خدمة تاع العدالة، خدمة تاع la police. علاش تسقسي الغاشي؟ تورو فيهم زعما، تغيرو فيهم زعما، كيفاش دورولهم في ريسانهم بلي ليك لكم رزقكم. طحكوت، طحكوت راه في الحبس، طحكوت راه في الحبس. قاله مين طيح البقرة يكدرو خدامها. هادي قاع كلشي مسحو في طحكوت، كلشي مسحو في يحيى. انا عرفتكم رجال فحولة، هضروا على اللي راهم برا، اللي راهم برا مازالو ياكلو، هادوك هضروا عليهم. ما طحكوت c'est bon. هادوك مساكين les jeunes يشوف هاكا يقولو هادي 500، هادي دير 2 ملاير، هادي دير 3 ملاير، 4 ملاير. هو على بالك في ال niveau de vie، المستوى المعيشي، القدرة الشرائية تاع دروك، والدينار طايح. ماروتي ما يكحلش عليها، ماروتي الموتور تاعها موتور تاع سيشوار ما يكحلش عليها يركبها. وين عاد هادوك les berlines و les Cayenne وما عارف واش، هاديك les voitures هادوك الغاليين. هادي شتا هادي حاجة وحدة أخرى ضحكتني والله العظيم، سمحولنا. قالك هادي غير في وهران، قالك هودي راهم حكموا أكبر مشعوذ في مدينة جديدة وهضروا عليه ويعاودوا. اخويا حكمتو اكبر مشعوذ، صح المشعوذ حكمتو غاية كي غاية. القماقم اللي هادي 20 ans وهران ياكلو فيها ماكلة ما حكمتو حتى واحد فيهم، ما حكمتو حتى واحد. حكمتو مشعوذ يخدم الحروز تاع 20 mille و 30 mille، جاكم ساهل هذاك حيط قصير. لا لا، جاي رمضان دوك كترو علينا المشعوذين، دوك يجيبونا هذاك le charlatan تاع بوناطيرو. بوناطيرو غادي يجيبونا الهلال، راهم شافوه راه شافوه في الواد وراهم شافوه لهيه، وجا دوك يبدا يخرف علينا. عم الشوابين غير ما توروناش في التلفزيون، ما غاديش نشوف. انا كرهت من هذاك، جاب لنا العقدة، قالنا هذا ال vaccin خرجها من جيبه. يخدم مع الحشايشية في العراق، الحشايش العشابة وانا نقول، خدم مع صحاب القرايص وقالهم راني لقيت ال vaccin، لقيت خلي دار امك ماشي ال vaccin. قال لهم خطرة كان يهدر، قال لهم اودي وهران ما يتوشيهاش الزلزال، tremblement de terre. قال لهم وهران c'est-à-dire elle est، كيما نقولو، elle est protégée par le mont مرجاجو، جبل مرجاجو شاد، قال لهم شاد كي شغل كيما الاوتاد، شاد وهران ما ضربش الزلزال. جاوبه notre ami بركون، بركون il est connu، c'est un journaliste في وهران، قال له بصح c'est bon اتيرو وهران 1700 1780 1790، لا، 1700 1780 1780 1780، قال لها ودي راها ضربتها زلزلة وماتوا ناس بزاف. قال لها انت tu es un communiste، انت شيوعي. هو c'est vrai، بركون عندها الصح، الزلزلة ضربت ديك القايس، كانوا عاد السبانيول اللي حاكموا في وهران، والزلزلة هذيك ماتوا فيها واحد 3000 personnes. كاين deux hôpitaux بيهم بالمرضى بالفراملة وكلشي تحطم، و les murailles اللي كانوا يدافعوا على la ville، que ce soit الاسوار وكلشي، les forteresses تاوعها وكلشي، كلشي يتهدم. Et donc جات l'occasion داك القيس الباي تاع معسكر جاتهم ساهلة باش زدمو. De toute façon même زدمو كانوا déjà سبانيول، كي déjà كانوا déjà سبانيول خرجوا وسمحوا فيها، parce que كان déjà كيما نقولو حنايا تهدمت. هما زدمو كيما نقولو كان déjà من دخلوا عليها صحاب معسكر باش يحرروها لقاوها déjà محطمة directe، c'est-à-dire زلزلة من أكثر الزلازل، c'est-à-dire كيما نقولو حنايا قوة. وكاين 1959 تاني كان كاين زلزلة تاني معروفة في 2008، في 2000، ياك. C'est une zone اللي دايما فيها الزلزلة، دايما كاينة الزلزلة، دايما الأرض دايما تتحرك. وقال لها ما ضربتش. هذا بوناطيرو، هذا بوناطيرو. En même temps بغيت نهدر وشفت تاني هدر ناس بزاف ils ont commenté هذيك la déclaration تاع الوالي تاع وهران. انا عاود على بالك le sujet عاود ولا هذا تاع le mur هذا اللي دارها، وانا درت عليه فيديو، الناس داروا عليه وهضروا كذا، mais c'est-à-dire لا غالب، ما كما قال لك لا حياة لمن تنادي. قال لهم على حسب ما فهمت هضرته، قال لهم زعما كي شغل c'est temporaire، وزعما ماذا بيهم زعما يزوقوا هذوك الحيطان اللي بيطلعوهم بناهم هذوك، يزوقوهم باش يبانو شابين، تاع البيطون يزوقوهم، شغل يبنتروهم ولا بالك يديروا فيهم هكاك شي حاجة. انا الرأي تاعي زعما انا كان يساعفوني يصوروا فيهم الشاب بيلو، شاب بيلو يغني، شاد الميكرو يغني اغنية تاع معروفة هذيك تاع يغني على عريضة، ويصوروا قدامه شارلومانتي متحزمة هذيك الرزمة تاعها هذيك هي وترقص، هي هذيك يديروها لنا في الاخر، mais c'est-à-dire من تجي داخل رايح la corniche يبانوا لك هاد les visages هادو باش تعطيك نظرة على الحاجة اللي تقارع فيك. Au lieu باش يوجدوا les plages la saison estivale جاية، باش يخدموا les trottoirs، يخدموا les escaliers اللي يهودوا les plages، باش يخدموا des douches، باش يخدموا des toilettes، باش يخدموا des régler les parkings، يخدموا les caméras باش يوجدوا رواحهم، même en ville، c'est-à-dire point de vue circulation، باش يشوفوا كيفاش يديروا يلقوا solution على la circulation. كلشي متبلوكي في les grands axes، كلشي مبلوكي في point de vue هادو تاع les ordures ménagères وكاع. الناس راها تعاني، الناس راها تعاني، راهم الناس في ال quartier موراسن حتى ils ont cotisé مساكين باش c'est-à-dire c'est un acte citoyen باش ils ont payé quelques agents تاع l'APC d'Oran اللي مساكين اللي يجو بولادهم وكلشي، راهم في شحال من شهر ما خلصوش، parce que la mairie d'Oran la caisse تاعها راه فيها فار، الفار راه مكسل، تحل la caisse، تحل ال coffre، فيها فار مكسل، كان والو، حويتات زويتات كلشي كلاوه، كلشي داوه، كلشي طار. Donc. واحد باش ي concentrer les efforts تاوعه باش يوجد la saison هادي اللي جاية، يوجد l'événement تاع جوان اللي راه جاي، باش ي concentrer روحه في هاد الشي هذا، راح يبني في الحيط ومخلي، كيما قالك ديري كيما تبغي. شاب خالد قالها ديري كي تبغي، دبروا لسانكم. حنايا كيما قالك حنا ساهلين. كانت واحد l'histoire نحكيها، صحاب سعيدة يعرفوها، les anciens يعرفوها. قلت لهم غادي نحكيها، قلت لها والله غير نحكيها. كان واحد من les familles اللي كانوا عايشين في centre-ville تاع سعيدة، في le centre-ville. بزاف les gens ما على بالهمش بلي كانت وراها دروك la place هادي تاع le centre culturel في centre-ville. بكري ما كانش كاين centre culturel، بكري كانت كاينه اجليزيه. وهذيك الجليزيه من جا الاستقلال وكل شيء، على بالكم حنايا المحافظين تاع الافلان وكاع راكم عارفين باللي كاع اصحاب الشلاوش يضربوا البيانو تاع الجيوب، ما يخلوا والو، بلاد خلاوها ودراوها. ben واحد المحافظ هدموا هذيك الجليزيه، ben c'est-à-dire démontaوها pierre par pierre، حجره بحجره، وداها في la région تاعه، la ville اللي ساكن فيها، وبنى بها فيلا. بناها بالحجر تاع الجليزيه تاع صحاب سعيده. وصحاب سعيده ساكتين. مليح لكم، مليح لكم، مليح لكم وتستاهلوا. مليح لكم، قعدوا ساكتين، مليح لكم. الشعب ساكت يستاهل. L'essentiel، بغيت نحكي لكم على واحد السيد يسكن في هذا le quartier وين كان يسكن la famille تاعي انايا، جدودي وكاع la famille تاعي ساكنين في البلاصه هذه en face حدا الجليزيه، وين كانوا كاينين سبنيول، وين كانوا كاين القور، وين كانوا ولاد البلاد اللي ساكنين تماك. هذا c'est la famille قروج، يلغوا العرج ولد الكراريج. La famille قروج عيطوا العرج ولد الكراريج. من جات la période تاع 61 62، على بالكم بلي la police française بدات تدخل العرب يخدموا comme agent، c'est-à-dire comme policier. دخلوا العرب، بداو يدخلوهم، يدخلوا ثاني يخدموا بوليسيه. وفي هذيك la période هذيك قريبه l'indépendance، داروا لهم une prime. لا تلقى واحد دا بوليسي، تلقى واحد سكران خابط ميت، تلقاه سكران. تلقى كانت الكانتينات كانوا كاينين بزاف في la ville، الكانتينات كانوا كاينين حتى 75 في سعيدة. من بعد جا واحد ال maire، واحد الفاهم، يا وبلع على الاخر، ردها دولة اسلامية. ولاو الناس يهودوا للواد يشربوا، من يشربوا الواد ويشربوا في الواد ويجريسوا ويوقعوا les problèmes، يوقع les viols، يوقعوا الحاجه اللي ما تصورش في راسك تصرا. ودراهم les impôts ما يدخلوش la mairie، ما حاجه ما تدخل، c'est-à-dire كلشي، وناس تبيع وناس ت consommer، تبيع وتشري، بصح كلشي au noir. Au lieu باش يخلوهم في بلايص mais كانوا les كانتينات كانوا كاينين بعين محلوله الاخر، خلى ils ont c'est-à-dire délocalisé. جابوا هذوك الناس اللي consommaient كلشي، خلاوهم يهودوا البلايص الواعرين. كاين اللي مات مات، واللي كريساوه كريساوه، ياك. Mais الناس ي consommaient، الناس ما حبسوش، من بلعوا لهم ما حبسوش، contraire. Bon، نحكي لكم على هذا السيد هذا، يقول له العرج، هذا العرج ولد القريريج. دابا حكموه خابط، حكموه خابط. ايوا بوليسيات القايس داروا لهم une prime، قال لهم لي تلقاوه c'est-à-dire en état d'ébriété avancé، c'est-à-dire واحد سكران بزاف، ياك، تدوه لل commissariat وعندكم une prime. Policier يحكم هذاك السيد يديه لل commissariat وفي الخاصة تاعي يدير une prime. حكموه هو متيلتي مقلي. قعدوا زوج بوليسية عرب دابزين، انا نديه انا نديه. مشا قال لهم، قال لهم تفاهموا غير بيناتكم، هما هو رسال ولا رجال. قال لهم تفاهموا بيناتكم، هما العرج ساهل، سموها العرج. دابا حنا هادي رانا نقولوها، انا نقولوها هادي لهادو اللي راهم ياكلوا في رواحهم. حنا ساهلين، حنا ساهلين. هادي بغيت نقولها، قلت لك سموها. على بالكم ضربت هذا الاخر فيه الحسل، هذاك الحلاوه تاع الحسل تهلك مولاها. هادي بغيت نهضر اليوم على بغيت نهضر اليوم على المشعوذين هادو اللي راهم اللي كاترين. جاي رمضان وكثروا بزاف، على بالك كثروا بزاف. اباك الكور من جي les fêtes religieuses يفرحوا، هذا كلشي ولي solde. المسكين ياكل، القليل ياكل معاهم، الكادويات كلشي يرخص، يرخصوا لهم كلشي. حنا من يجي رمضان يشووك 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 ويشووك غير صحاب الحي. Parce que غير هما اللي حاكمين ال marché parallèle، l'économie هادي parallèle، هادي اللي راه كاينه noire، هادي تاع البيع والشراء والسواق، صحاب اللحية حاكمينها. يشووك يشووك يشووك، ايوا ويقول لك واه بارك الله فيك. خاطر دخلت مع واحد الصديق، دخلنا عند واحد، السلام عليكم، السلام، بغينا نسقسو على تليفون، هو بغينا يبيع تليفونات. السلام عليكم، السلام. هو من شافنا دخلنا، هو كان شاد تليفون. انا عندي ديك العقلية تاع قلت خليه حتى يكمل في الهضرة تاع التليفون، من يكمل نقولوا له حنا شا بغينا. ما قعدنا نشوفو حنا في الفيترينا كيما هكا، شغل في صوالح، هو شاد التليفون يحكي كيما هكا، قالنا واه زعما ما قطعش la communication، قالنا واه. صاحبي قال له حمبوك هاد الاخر شحال يدير ومش عارف، سقساه المهم على حاجة، قال له ما عنديش ولا المهم حاجة غير بالله ما كانش، لا ما بعد يكمل هكا بالهضره. جينا خارجين، دابا جينا خارجين، صاحبي قال له، قال السيدة مول الحانوت، قال لها الله يعاونك. خرجت انا عند الباب، درت في صاحبي قلت له نقول لك حاجة، انت علاه قلت له الله يعاونك؟ قال لي واه هادي، قلت له ما تقولهاش الله يعاونك. قال لي قلت له ربي يعاون واحد خدام، هذا ماشي خدام. دخلنا عندها ما قيمنا ما والو، c'est-à-dire ما زعما يبيع التليفونات، بانت لك شغل راه يبيع. تدخل هنا في هنا en Suisse، تدخل dans c'est-à-dire le boulevard زعما le plus connu، اللي يبيع السوايع الرولكس، يبيع السوايع البرايتلينغ، يبيع الرادو، يبيع الساعة تالية تالية دير 6000 7000 اورو تالية، يستقبلك ويفرح بيك ويوريك وكذا ويعطيك الوقت ومنا ويجيب لك même القهوة على بغيت، وشو يعرفك بلي t'es un client راك باغي الاخر، يجيب لك قهوة، يجيب لك كلمة، يجيب لك وتجمع الاخر وتبدل la couleur وشوف هادي وقيس هادي وقف معاك وتشريها وتخلصها ويزيدك cadeau فوقها. حق لي جيت هاي وعربي خلي دار امها الخالية منه، يبيع في التليفونات تاع 4 دورو لي مخيونين من مارساي، يبيع فيهم مشنف عليك. هذه هي رانا كيما هاك، حنا كيما هاك، كيما هاك. رمضان غادي يشوفونا، غادي رمضان غادي صاي زعما ما كاينش، غادي تفطروا بالكسمون. تاسو عام السنة ما كانش الناس ماهمش يهضروا على رمضان، مش يهضروا، ما كانش راه يهضر على رمضان. شفت واحد la vidéo عندها البارح، واحد من دوك الخراطين تاع الانجليز، لا لا راه في باري، هو من جماعة تاع الانجليز هذوك تاع حيا الله الاخوان الاحرار، حيا الله الاحرار، حيا الله طرطرطي يا عيلة ليل. قال لهم باكتني بضحك، قال لهم الجزائر راهم حكموا باصات برلين، باصات لوط باصات معمرة، قال لهم تاع 900 كيلو تاع كيف، 900 كيلو تاع كيف، 900 كيلو. وكي يديروا هاد الباصات هادي تاع من؟ قال لهم هادي تاع وزارة، مش عوج وزارة زعما يحوس يقول بلي وزير راه يبيع الكيف. حودي بصح قلت 900 كيلو، عباك نوض لي شوك في راسي. هي قعدت نكتب لهم، قلت لهم ودي هاد السيد راه مهبول، l'auto normalement هادو les berlines وكلشي maximum c'est entre c'est-à-dire ترفد حدها c'est-à-dire 400 كيلو، هذا كاع مين تكلب ياك، و 500 كيلو les voitures puissantes اللي هما بروحهم يديروا 1600 كيلو في الميزان تاعهم ياك، و le poids doit être bien réparti، بصح هذا c'est ال maximum. واليوم انايا غير pour contrôler في الخدمة مشيت هوت لتحت في وين عندنا le grand في ال magasin كبير وكاع، درتها extra والله لا، مشيت للكلارك وجبت باليطا تاع matériel وفيها 600 كيلو، وبالكلارك هودناها من فوق لتحت. انا نقولك من حطيناها بالاخر قعدت هاك 600 كيلو، على بالك باللي الكلارك قاعد يلعب 600 كيلو. كان نقول هذاك كلارك راه يلعب 600 كيلو، هذه 900 كيلو دخلها في l'auto وين دخلت؟ Mais c'est que ال problème وين راه؟ C'est que الناس مأمنينه ويقول لك واه نشان منو، قالوا كتبوا لي منو وطاحوا عليا انا، قالوا لي انت واش خبر منو، واش انت راك منو، زعما ردوني انا. قلت لهم ودي هذه ما كاش، ما تخش الراس. وزاد بزيادة قلت لهم هذا اللي يجيب الكيف في l'auto يليق يجيب quantité كيما نقولوا تاع كاع نقولوا 10 كيلو 20 كيلو. يليق يجيب quantité خفيفة باش لو كان يحاوزوه جدارمية ولا الديوانة يهرب. خونا 900 كيلو، من يحوزوك انت 900 كيلو كي دير تهرب؟ كي دير تاع 900 كيلو تراه ودت. والله ما قاعد مأمنينه قاعد، c'est-à-dire كي مقابلين حالين فمهم كي البقري وعاجبهم. وهي وصلت وعندها les vues بال 60 mille، 70 mille، 80 mille، والله العظيم. بعد انا قعدت نشوف، قلت الرب الكريم علاش؟ هي كاينه حاجه في la communication، كاينه حاجه. حنا في l'Algérie عندنا واحد problème grave، كاين اللي ما بغيش يهضره وكاين اللي مازال ما تخلاش في راسه. غادي نقول لكم عليه انا، problème très grave. حنا والدينا، انا génération تاعي اللي زادين في la fin des années 70، la fin 78، 79، وهاد la génération تاع 80 وكاع، والدينا حنايا généralement c'est des francisants، قراو في l'école française. جدودنا la plupart ما قراوش، كاين اللي قرا شويه، la plupart ما قراوش، بصح والدينا قارين في l'école française. مين تجي في الاذاعة وتتفرج في التلفزيون، تتفرج نشرة الاخبار، شا تشوف؟ نشرة الاخبار يهضروا بالفصحى، يهضروا بالفصحى. جدودنا حنا ما يفهموش، دوك راهم ماتوا presque كاع la plupart نجم تقول. والدينا ils sont des francisants، ما يفهموش، والدينا ما يفهموش العربية الفصحى كيما نقولوا حنايا. كيما شحال من خطرة تبدا تترجم له، قال ودي اش تقول. حنا ملي معربين قرينا في التعليم الاساسي، on est censé comprendre l'arabe كيما نقولوا حنايا كلاسيك، اللي يقروهم في l'école primaire، l'école classique. حنا on est censé comprendre هاد la langue هادي. Eh ben malheureusement non. كاينه une grande، c'est-à-dire ما نقولش la majorité، بصح c'est-à-dire un pourcentage très important تاع les jeunes اللي كانوا في l'école primaire وخرجوا من l'école primaire، eh ben في الاذاعة ما يفهموش العربية الفصحى. مين ما يفهموش العربية الفصحى وين يروحوا؟ وين يروحوا؟ les réseaux sociaux كاع، يروحوا عند واحد يهضر بالدارجه، واللي يهضر بالدارجة يتصنتوا له. اللي يهضر بالفصحى تجيهم ثقيله، ما يفهموش، بصح هما تجيهم عيب، يقول لك ما نفهمش، هو يزابي بصح هو ما يفهمش. هاد ال problème في l'Algérie دروك وين راه؟ العربية الفصحى ما يفهموهاش. تجي في الفرنساويه قال ليك انسى انسى انسى. تهضر مع فرنساويه تبان لها راه تڨريسي فيه، تبان لها راه تڨريسي فيه، يولي هو بروحه يولي agressif. وهذاك لو قلنا سبنيوليا ولا l'anglais ولا لا، هذا c'est bon، تراك في دولة اخرى. Donc كاين ناس اللي في 2011 par exemple، مين بداو هذوك الثورات العربيه هذوك اللي هذو le printemps arabe وكذا وكاع، انا مانيش في هاد la théorie تاع ال complotiste وكذا، مانيش في هاد le domaine هذا، mais c'est-à-dire concernant l'Algérie، كاين الناس اللي كانوا c'est-à-dire دائما ils ont toujours attaqué l'Algérie، ما في les chaînes orientales، في الجزيرة وفي ديك العربية وهذيك الاخر، من بكري، c'est-à-dire من بكري دايرين cible، attaquaient l'Algérie، attaquaient l'armée algérienne من بكري دائما. وكاين une autre catégorie اللي attaquaient l'Algérie بصح في les chaînes françaises، في Canal Plus، في هلا كيما نقولوا حنا هذيك la théorie تاع le qui tue qui وكل شيء، والاخرين زادمين عليك من المشرق الاخر. هادوك مع الوقت في 2011 كانوا ماذا بيهم يحموا l'Algérie، يحموا الاخر، ما مشات لهمش. Les Algériens قال لك ودي حنايا ça y est ندعرنا، خرجنا، كانت عندنا une décennie noire وكاع، ما نتصنتوش لهاد العباد هادو. Donc ils ont changé de stratégie. فيما كانوا في 2011 وكل شيء يبرزونتو في دوك الشيوخ تاع العريفي والقرضاوي وكذا، يبرزونتو فيهم وكاع كاع une pléiade تاع المشايخ اللي يهضروا بالعربية الفصحى، وسوريين ومصريين وكاع، شافوهم بلي ما جابوش ال résultat، donc دخلوا جابوا une nouvelle stratégie دخلها في la sociolinguistique باش le message يفوت. قال voilà، حنا de préférence نفوتو لهم الناس اللي يهضروا بالدارجه. قالوا دي حنا بلاصو une personne، deux ولا trois، ولا de préférence des jeunes، باش ياتيرو les jeunes ويهضروا بالدارجه. أيا ونبوسطوهم، نعاونوهم بالدراهم وقاع، parce que l'argent c'est le nerf de guerre، c'est-à-dire l'argent هو الصح. واحد يكون incognito، يدخل في les réseaux sociaux، في اليوتيوب وكلشي، تبوستي له الاخر، ولا في الفيسبوك تبوستي له les vidéos تاوعه وقاع، ياك حتى يولي يدير les 60 000، 70 000 vues كي الضحكة. Donc هما خمو كيما هكا ناس هادو، c'est معروفين، c'est-à-dire la tendance تاعهم وين هي. بلاصاو الناس كيما هكا، ياك، و c'était de préférence اللي de préférence اللي يهدر يكون يهدر un dialecte oranais، voilà. سقط لي. هذه هي وهذا هو، bonne soirée.